Yo شباب، مرحبا بكم في فيديو جديد في ال playlist نتاعنا. اليوم باش نقدموا في ال niveau شوية شباب. ديما كيف ما نوصيكم، ال support نتاعكم يهمنا على الاخر. تنسوش ال like، الاشتراك في القناه. ما تنساش زاد شباب باش نجربوا كل شيء بيدينا. ديما الكود جربوا بيديك، تخدم اكثر من exemple باش تقوي روحك. الفيديو اللي فات تعلمنا table، كيفاش ننظموا ال data، كيفاش نعملوا row وال colonne. اليوم باش نتعلموا حاجة مهمة على الاخر اللي هي ال form. هذه من اهم الحاجات شباب اللي تخليك تفهم اكثر ال HTML وتخليك تتعامل معاه. قل قائل يا رودا، شنو هو ال form؟ ال form هو جزء في صفحة الويب يخلي المستخدم يدخل المعلومات نتاعو. مثال وقت تجيب room تعمل تسجيل حساب في اي site web، باش تلقى البلاصة اللي فيها الاسم، اللقب، l'adresse نتاعك، l'email والفيزيت الكل، باش تعمل compte في ال site web هذاك. اليوم جو كوليكا باش تخدموه بيديكم، فهنيئا لكم. قال الاخر او بالحق سلسلة شباب تجربوا بيديكم وتعاودوا تجربوا برشا exemple. بالطبيعة ال basique نتاعو باش يكون يجي الساعة نحيوها فيا، باش يكون هو les tags. اما شنو هما les tags؟ هما les tags جدد اللي باش تعرفوا عليه. اول tag معانا هو tag form. بالنسبة هذه باش نحيوها الساعة، مازلنا ما نحتاجوهاش. تو نقول لكم بعد شنو تعمل. قدموا بال playlist نعرف شنو تعمل. باهي، بالنسبة لل form لهنا عندنا tag الكبير اللي باش نحط في وسطه ال tag الاصغر منه. عندنا اول tag هو label. زيد ال for هيفي شباب باش نحاها تو زيد من بعد، تو نفهم مع بعضنا شنو تعمل. قل قائل يا bro، label هيفي شنو باش نحط في وسطه؟ هو النص اللي يفسر ال input. النص اللي يفسر ال input يتحط غادي. قل لي رائد، شنية هذه النص اللي يفسر ال input؟ اصبر عليها بركة يا bro. نكتبو لهنا nom par exemple، معناها رانا باش ندخلو nom. نجيو لهنا نعملو input اللي هي البلاصة اللي باش ندخلو فيها ال nom نتاعنا، ال zone اللي باش ندخلو فيها، zone de texte. كيف ما ترى لهنا، معناها راي هيفي فما زوز مربوطين ببعضهم، معناها راي label هيفي باش ندخلو فيها ال input اللي هي zone de texte. هيفي تسمى zone de texte. باش تكتب مثال هنا اسمك رائد كوكي مثال ولا اي حاجة، الاسم تاعك معناها. نجيو نتعداو للي بعدها، نجربو exemple اخر معانا لهنا شباب. نعملو br اللي هو ال tag متاعنا، يرجع للستار كان تفكرتوه شباب. ديما نوصي جرب كل شي بديك. نعملو label اخر انه هو بالنسبة لهذه نزيدو نحوها، نعملو لهنا ايميل متاعنا، ايميل. لهنا ال input متاعنا input سي déjà يطلعوا لنا برشا لهنا choix. لهنا باش نختارو الايميل، ال name وال ID هما زيد نحاويهم، تو نرجعو لهم مرة اخرى. ما يجي في الايميل بين. عندنا لهنا tag مهم على الاخر انه هو tag button، معناها راو bouton. Bouton هيفي par exemple نكتبو فيها envoyer باش تبع في ال data متاعك لل serveur. نجيو لهنا باش تجي ازين، نرجعو زوز استرا br br اما c'est bon. نجيو لهنا ندخلو الاسم تاعنا رو دا، نجيو اللي بعده رودا@gmail.com c'est bon. باهي، اجا الشباب توا مادام فهمنا ال basique نتاع فما نعملو حاجة advanced شوي. قبل نتعداو لحاجة advanced باش نوريك انواع ال input الكل اللي باش نخدمو بيهم الاغلبية نتاعهم. نجيو نفسخو هما الكل هنا. باهي شباب، بالنسبة لل input الاولى اللي هي text بينا هي باش تكتب فيها text. email بينا نتاع ايميل. بالنسبة لل type لهنا اللي عنا لهنا password، كيف ما ترى وقت اللي قاعد نكتب ماكش قاعد ترى فيها على خاطر ال input هذيك مختصة بال password باش تخليك ما تراش انتي ال password نتاعك شنو، كيف فيسبوك ولا في الانستغرام ولا في اي حاجة تجربتها. بالنسبة لل number لهنا معناش ندخلو فيها numéro. باش نبارتاج معكم حاجة شباب، لحظة نحط لكم VCL لهنا. كي تجي لهنا تجرب تكتب اي حرف ما يتعديش، عكس لهنا وقت نجيو نكتبو اي حرف يتعدى. لهنا وقت تجي تكتب ما يتعديش على خاطرها كيف ما قاعدين نراو لهنا number تقبل كان انه يعمل اكا هاو. بالنسبة لهنا date، باش تحط فيها date اللي تختارها انت. بالنسبة لهنا check box، باش يكون عندك مثال deux choix، par exemple ذكر ولا انثى، وانت باش تختار. ولهنا يصير clic الحاجة واحدة كهو. لهنا bouton radio، انه هو par exemple عندك مثال بيتزا ومزيدها انت plusieurs choix، مثال تحب تزيدها frites، mayonnaise، تبدا تختار هيك. نعملو توا الحاجة ال advanced اللي قلت لكم عليها، نفهموها مع بعض باش ما نطولش عليكم فيديو. الكود حاضر انا عندي، باش نحطه بعديك partage معكم كل شيء. لهنا يا شباب، الحاجة الوحيدة اللي تزادت وانا زدتها اللي هي ال placeholder هذي. placeholder يا فيكا juste يا bro مش تكتفي انت عبارة message باش ال user تسهل الخدمة، يفهم شنو مش يكتب غادي. شفت كانت نحا، ما وش تبدل حتى شي حرفيا، خلاها فارغة juste مش تولي zone فارغة. كيف ترجعها مش عارف هو مثال راك لنا entrer un nom، راك لنا باش تدخل اسمك. par exemple تجي تقول اذا كان جيت adresse غادي كم تقول له لهنا votre adresse. C'est bon، ولات واضحة الحكاية. بالنسبة لهنا عنا ال nom، ال input nom، رجعنا deux fois، معناها مرتين السطر باش تجيب بيناتهم فراغ باش تبان مزيانة. عندك الايميل، اجا نجربوها مع بعضنا. عندك رائد مثال، رائد@gmail.com. انا لهني ال mot de passe، شباب انا جيش لكم عليه ال mot de passe، معلومات شخصية. عندك لهنا مثل 23، عندك لهنا وقتاش تولدت، 2026 تولدت السنة. عنا لهنا ال bouton هذي انه بتسجل ال data نتاعك، تاك clic، c'est déjà هيك تطلع لك انها لهنا اذا كانت تحب تسيفيهم ولا ال informations نتاعك. جانا مريق الشباب، وصلنا لاخر الفيديو. تبخلوش علينا بالدعم تاعكم، ال like، commentaire. اللي ما فهمش حاجة يجينا على الانستغرام تاعنا وفرودة تلقاوها الاسم. تنجموا تجيونا زاد تيك توك، فيسبوك، juste تكتبوا فرودة نطلع لك. شباب ديما عاودوا وحدكم. اللهم صل وسلم على سيد الخلق.